بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أهلا بكم أحبائي، بشموع المحبة نلتقي ونعزف لحن الأمل. الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس فضلا لا أمرا. بسم الله الرحمن الرحيم. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أحبائي، أهلا بكم حلقة جديدة، رؤية جديدة لرجل صالح. الرؤية سودانية وهامة يظهر فيها اسم المهدي. أحبائي، قبل الدخول في تفاصيل الحلقة، الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس فضلا لا أمرا. الرؤية كما قلت لحضراتكم سودانية للأخ ربيع أحمد. بعث يقول: خي في الله، أنا أخوك من السودان، وسبق بأن أرسلت إليك رؤية مفادها سماع صوت يصدر من داخل سحب تسير بسرعة يقول لي: مبروك، فقد ظهر الإيمان. وها هي رؤية ثانية حدثت معي بتاريخ ليلة الاثنين 11/1/2021، يعني الرؤية ليها يوم قبل صلاة الصبح، وذلك بأنني قد رأيت جمعا غفيرا من الناس يشبهون السودانيين في مكان أشبه بأرض الحجاز، بأرض الشام، وفي وسطهم شاب يحمل في يده مكبر صوت ويشير إلى مبنى عتيق يشبه مباني الحجاز، وهو يصيح بأعلى صوته بمكبر الصوت: بايعوا أحمد البشير الطيب حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانضممت إليهم والدموع تسير بغزارة على وجهي، وبدأت أثني وأمدح في حفيد رسول الله وهو بداخل ذلك المبنى، والكل في انتظار خروجه إليهم. وفجأة صحوت من النوم وبدأت أفكر كثيرا: هل اسم أحمد البشير الطيب هو اسم المهدي؟ وهل هذا الاسم يوافق اسم رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم واسم أبيه أم لا؟ وختم كلامه: أقسم بالله والله على ما أقول شهيد. وطالما أقسم بالله نحسب أن تلك الرؤيا إن شاء الله صادقة. انتهت الرؤيا. التفسير أحبائي، يعني أنا بلاقي متكرر اسم أحمد في أكثر من رؤية عندي. سبق بأن هو بيقول: سبق بأن أرسلت إليك رؤيا مفادها سماع صوت يصدر من داخل سحب تسير بسرعة يقول لي: مبروك ظهور المهدي. هنا يعني في ربط بين ما سبق أن رآه وتلك الرؤية الحديثة اللي بيتكلم عنها بتاريخ 11/1/2021 اللي رآها قبل صلاة الصبح. هو بيقول: رأيت جمعا غفيرا من الناس يشبهون السودانيين في مكان أشبه بأرض الشام، وفي وسطهم شاب يحمل في يده مكبر صوت ويشير إلى مبنى عتيق يشبه مباني الحجاز، وهو يصيح بأعلى صوته بمكبر الصوت: بايعوا أحمد البشير الطيب حفيد رسول الله. هو في الرؤيا السابقة كما قلت لحضراتكم هو سمع صوت من السماء يهتف بالبشرى بالظهور، ويتكرر معه الأمر، فيرى جمع من الناس
يشبهون السودانيين. وجمع من الناس تعني أن هناك خبرا تنتظره العامة. أما كون هذا الجمع من السودانيين فأحبائي نعلم عن السودانيين أنهم يعني طيبين القلب لا يعرفون الخيانة، والأمانة تمثل شيء هام عندهم، يعني أخلاقهم طيبة بصفة عامة. فهنا وجود أصحاب البشرة السمراء في تلك الرؤية يدل على الأحداث والأخبار السعيدة، ويدل أيضا على الخير والسعادة الذي سوف تأتي إلى الأمة وأهل الصلاح، تأتي إلى الأمة وأهل الصلاح، وبشرى للمستضعفين أيضا بالأمن والاستقرار. أما دلالة المكان الذي يشبه الشام معناها التحول إلى الأفضل، وأن هناك تغيير سعيد سوف يحدث قريبا يسعد الناس وتتحقق الأهداف التي تنتظرها الأمة. أما وجود رجل يحمل مكبر صوت ويشير إلى مبنى مثل الحجاز، فمكبر الصوت يعني أحبائي علامة ظهور المهدي وتولي المهدي الخلافة، وأيضا يعني الخبر السعيد المنتظر. أما الإشارة لمكان يشبه الحجاز، فالحجاز رمز للدين والعقيدة، ومعنى ذلك عودة الإسلام لجزيرة العرب بعد أن كان غريبا عنهم، وتعني أيضا البشرى بتحقيق الأحلام. هو يصيح بأعلى صوت بمكبر الصوت: بايعوا أحمد البشير الطيب حفيد رسول الله. هو يصيح بايعوا أحمد. هنا قد تشير الرؤية لاسم المهدي المنتظر، وقد يكون مجرد اسم أحمد هنا دلالة عن المهدي، صلاحه، حسن أخلاقه، رضا ربه عنه، أنه حامد لربه ولا يعترض على ما حل به من ابتلاء. وفي اسم أحمد أيضا بشرى بالفرج القريب. رؤيا الرجل اسم يعني البشير، هو يعني ذكر أحمد البشير. البشير في المنام تعني تحقق أهداف الأمة والوصول إلى الغايات التي ننتظرها والرغبات التي نتمناها كلنا جميعا. أيضا أحبائي اسم البشير يعني سماع أخبار سعيدة قريبا، وقد يدل على تحقق أمر الظهور بشكل كبير. أما اسم الطيب فهو يعني صفاته رائعة ودلالاته. اسم طيب طبعا من الأسماء اللي بيتميز حاملها بالكثير من الصفات الجميلة. هو شخص متواضع لا يحب الكبر والغرور، وهو يتميز أيضا بأنه شخص كريم، وهو أيضا يتمتع بأخلاق حميدة، فتى تقي قريب من الله سبحانه وتعالى، ملتزم بتعليم دين الإسلام. كل دي من صفات الطيب، وقد تشير إلى المهدي. ومن الصفات التي يتميز بها هذا الشخص أيضا يعد لين في طاعته، وهو يمتلك قلب طيب وحنون، فهو أيضا فتى عطوف على الآخرين، فهو اسم يدل على الخير القادم والتحول نحو الأفضل. ختم الرؤيا هو بيقول: فانضممت إليهم والدموع تسيل بغزارة على وجهي، وبدأت أثني وأمدح في حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم بداخل ذلك المبنى، والكل في انتظار خروجه إليهم، وفجأة صحوت من النوم. طبعا هنا دموعه يعني ده فيه دلالة على إيمان هذا الرجل الرائي وصدق كلامه، وأنه ينتظر هذا الأمر بفارغ الصبر، وأنه سوف يكون من الصالحين، وهو سوف يكون من جنود المهدي. أكتفي بهذا القدر وأشكركم، وإلى اللقاء في حلقات قريبة إن شاء الله.